كنفاوي زاد يوم 6/3/2001، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكثر ساعة في حياته. واحد بريكو دبرت عليه بها الصباح. مهما ضارب الباندا وعرفتك سعيد، خاصني نجري معاك. والبشير تحاولوا، قلت هاد السلاقط راه كيطيروا هنايا. السلام عليكم وكاع وكاع لاباس. اليوم نرد لك ظهرك رطب من كرشك. انا جاي مشعلها مع الطريق. وجهي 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 وجهي. انا ما خاصش تكون معاهم دريو، انا شديتي لصق على مو في وجهه. مرني ما نقرب. انا مقود شويه. الضربة المغمسة في الزيت. فينا هما الضيوف؟ يا ربي السلامة. مهما ضارب الباندا وعرفتك سعيد، خاصني نجري معاك. والبشير تحاولوا، قلت هاد السلاقط راه كيطيروا هنايا. السلام عليكم وكاع وكاع لاباس. اليوم نرد لك ظهرك رطب من كرشك. انا جاي مشعلها مع الطريق. وجهي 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 وجهي. انا ما خاصش تكون معاهم. اما يمكنش الدراري على هاد اللقطة هادي، خاص عسيله هو اللي يكون ملك الغابه. ضربوا لي عليه مطايف مع جوج سبوعه وما هاموش الامر، شو والو، هما تيجروا فيه والو، هو واش باغي يدقر عليهم معلم.